الصعوبات اللي بتواجه اي حد في رحله التعافي من الادمان. التعافي من الادمان مش مجرد قرار او خطوه واحده وخلاص، دي رحله، واللي بيمشي في الطريق ده بيقابل تحديات كتير، بس في الاخر اللي بيكمل بيكسب حياته من جديد. اول مرحله بعد فتره من التبطيل بتبدا دماغك تلعبك، طب ما اخد مره واحده وخلاص، طب ما انا اتعافيت، مش مشكله لو جربت تاني. دي بقى الخدعه الكبيره اللي بتوقع ناس كتير. الادمان دايما بيحاول يرجعك، وده اللي بيسموه الانتكاسه. عشان كده لازم تبعد عن اي مكان او شخص يفتح لك باب الرجوع. تاني مرحله نظره المجتمع. للاسف في ناس كتير مش بتشوف المدمن المتعافي كانسان عادي، وده ممكن يخليك تحس بالاحباط او الاحساس بالعار، ويخلي المتعافي يرجع تاني. نصيحه: خليك وسط ناس بتفهمك وتدعمك، وما تسمحش لحد يحسسك انك قليل، لانك بالعكس انت قدرت انك تقوم وتواجه من جديد، وده مش اي حد يقدر عليه. تالت مرحله هي الفراغ. بعد ما كنت شاغل وقتك كله في التعاطي، فجاه بتلاقي نفسك مش عارف تعمل ايه، وهنا بيجي دور تغيير العادات. جرب حاجات جديده، اشتغل، اتعلم، مارس رياضه، اي حاجه تشغلك او تبعد تفكيرك عن انك ترجع تاني لنقطه الصفر. واخيرا، فاكر ليه بدات؟ كل لما تحس انك ضعيف ارجع لنفسك واسالها: ليه قررت اتعافى؟ ايه اللي كسبته من البعد عن الادمان؟ هل فعلا عايز ترجع لنقطه الصفر بعد ما قطعت كل المسافه دي؟ انت اقوى من الادمان، انت تستاهل حياه جديده. كمل وما توقفش، لان التعافي هو افضل قرار هتاخده في حياتك. اشوفكم في فيديو جديد. عمرو عاطف.